رحله كيلو ب 15 جنيه بس فيها نقطه توقف، بس مش مشكله تغور نقطه توقف، بس الكيلو ب 15 جنيه. يلا يا رجاله، جبت لكم عربيه رخيصه ومكيفه وهتقضينا كلنا. يلا بالراحه. ايه رايكم يا رجاله في العربيه؟ عربيه مكيفه ورخيصه وهتوصلنا ايه وببلاش، عربيه بسعر رخيص. الفئه بتبقى جميله. علي الكباس بس بسرعه عليك. والكابتن مش عارف شكله متضايق. العربيه جميله، الرحله جميله، احنا مستمتعين. يلا يا عم الحساب. خدها هاني 20 استنى بقى اما اجمع يا عم الحاج الفلوس. خدها دي 6 انتوا جنيه. ايه؟ انتوا راكبين ميكروباص يا جدعان؟ في ايه؟ يا عم انت مش ليك فلوس ده الرحله الميكروباص حلوه. بطل الفضه. بس يا عم استنى بس. حساب الواد محسن اهو، حساب 20. محسن ساب لك كام؟ 20 20 جنيه. وادي ال 20 بتاعتنا. والخمر ساب كام؟ يا جدعان ده مش ميكروباص يا جدعان. 27 انت ليك من القديم المشوار اهي. بتاعه وسعر الرحله ده حلو. انا ندمت ان انا خدت المشوار ده. خد بس انا شغال توك توك. افتح ايدك بس صلي على النبي. بس خدت الرحله يا جدع. اتنين، ازاي؟ تلاتة، أربعة. خدهم كلهم. خدت رحله يا جدع. خدت رحله. سلام عليكم. خدت رحله يا جدع. خلي دي عشانك. تكييفه حلو.